الخطرة في زهركم طاح واحد البرجر ولا les cheese تنافسوا به اصحاب les fast-food. السلام عليكم، وبانجح طريقه نروحوا نعطيكم انجح وصفه خبز برجر وزيد واحد la sauce fromagère ديروها سهلين مهلين وبنتهم كي العادة الهبل تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، الحاجة الاولى وجدت البطاطا المقطعة اللي حنديرها des frites، حطيتها في الماء ما بيد. هنايا في récipient درت كمية تاع ال viande hachée، درت فيه ملح فلفل كحل، شوية تاع la moutarde، وزدت معاهم مغرف كبيرة تاع الماء ونعجن مليح. انا البرجر تاعي راح نديروه doublé، معناتها درت ال viande hachée كمية كيما راكم تشوفوا، كورتهم وحطيتهم في سنيوه وغلفتهم papier. ندورو la pâte. هنايا في كاسرونه درت زوج مغارف كبار تاع الفارينه، كاس الا ربع تاع الحليب، ونحطهم فوق النار مع التحريك المستمر حتى نتحصلوا على هاد la pâte اللي تعتبر محسن. نخليها تبرد بجيه. ما بيد في كاس ندير مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، وهذا الكاس نعمرو كامل بحليب يكون دافي، ونخلط شوية ونخليه ثاني كيتفاعل. ما بيد هنايا في récipient الكبير اللي حندير فيه العجينة ندير 600 غرام تاع الفارينه، نزيد عليها 3 مغارف كبار ما يكونوش معمرين مليح تاع السكر، هذيك la pâte اللي خليناها تبرد، زوج حبات تاع البيض مع هذاك الحليب والخميره، وزدت معاهم نص مغرف كبيرة تاع الملح. نحطو في ال pétrin غير تبدا تتلم la pâte. نجي ندير عليها زوج مغارف كبار تاع المارغرين ولا الزبده، من الافضل تكون زبدة. خلوها تتعجن مليح بهذه الطريقة. اذا شفتوها متلوقه بزاف زيدوا لها شوية تاع الفارينه. حطيتها تخمر. ما بين نروح نحضر la sauce fromagère. درت 400 مليلتر تاع la crème liquide، ملح فلفل كحل، شوية تاع fromage râpé واللي هو الشيدار، ونزيد عليهم زوج حبات تاع كويستو من عند Tartino Original اللي راح يعطينا بنه بزاف هايلة. la sauce تاعنا نحطوها فوق النار غير يذوب هذاك الفرماج، نجي نكمل ميكسيها بال bras mixeur، نحطها في récipient نغطيها en contact. ما بد نوجدوا البرجر تاعنا. هنا la pâte راهي خمرت، نديغازيها نقطعها. انا وزنتهم 120 غرام، هذه الكمية خرجت لي 10 خبزات. نكورهم ونحطهم في سنيوه، نغطيهم ونخليهم حتى وين يتضاعف الحجم تاعهم واحد 45 دقيقة. بالنسبة لهذا ال cheddar crispy، اللي يحب يديروا، اللي ما يحبش يديروا ما يديروش. خديت مرصوات تاع الشيدر اللي كنت جوزتهم في الفرينة، بعدها في البيض، بعدها في la chapelure، زدت جوزتهم في البيض، بعدها في la chapelure، ونحطهم ما بيد في الفريجيدر. هنايا الخبز تاعي بعد ما خمر كنت درت حبه بيض مع شوية تاع الحليب، خلطتهم مليح ودهنتهم من الفوق غير بالعقل. ندخلوه يطيب على 180 درجه مده 20 دقيقة. خلوه حتى وين يتحمر وخلوه يبرد باش تقطعوه، يجي بزاف هايل وخفيف. انا نحب نحمره شوية في المقله اللي نفسها حندير فيها ال viande hachée. كيما راكم تشوفوا هنايا ال viande hachée طيبته بهذه الطريقة، عبزتو مليح، سيو تعبزوه مليح مليح. الناس اللي تحب البصل دير كمية تاع البصل بهذه الطريقة وتقلبوا. بعدها نجي ندير عليه les slices تاع التارتينو، خلوهم يذوبوا هكذا فوق ال viande hachée ما بداو يطيب. الخبز كنت درت له la sauce fromagère مع la sauce algérienne، درت هذاك ال viande hachée مع les slices تاع التارتينو وخليتهم يذوبوا. هذاك ال cheddar pané بعد ما قليتو شوية على salade la tomate وتغلقوهم وبصحتكم.